تاني حاجة كمان يا جماعة هنتكلم عن اليوتيوبرز أو صناع المحتوى الرقمي، الفود بلوجر والفود ريفيور والفود كاستر، الناس اللي هي بتعمل محتوى عن الأكل أو الفود أو الطعام. الناس دي يا جماعة بتاخد على الإعلان الواحد ما يقلش عن 50,000 جنيه، يعني بياخدوا على الإعلان الواحد $1000. أنت متخيل الرقم؟ وبيطلعوا يقولوا ويحلفوا ويمسكوا الفواتير قدامهم في الفيديوهات بتاعتهم، وبيطلعوا يقولوا بكل بجاحة إن هم بيدفعوا فلوس الوجبات والحاجات اللي هم بياخدوها من المطاعم، مع ان كل الكلام ده هجص. وبيطلعوا يمسكوا الفواتير قدام الناس ويعيشوا دور الضحية، مع انهم واخدين مبالغ كبيرة جدا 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 عشان يعملوا اعلانات. يعني في واحد بدون ذكر اسامي كنت شغال معاه بقالي فترة، المعلم ده بيطلع يقول للناس اشتروا من مطعم كذا ويروح يجرب مطعم كذا، ويمسك الفاتورة ويقول للناس يا جماعة والله العظيم، بيقول بالنص كده، والله العظيم يا جماعة ده مش إعلان وأنا مش واخد فلوس، مع إنه بياخد من المطعم الواحد 40,000 جنيه، بيعمل في الأسبوع الواحد 5 إعلانات. تمام يا جماعة؟ وساعات بياخد 100,000 جنيه من المطاعم الكبيرة. فتخيل لو هو بياخد من المطعم الواحد 40 أو 50,000 جنيه، بيعمل 4 فيديوهات أو 4 إعلانات ل4 مطاعم في الأسبوع الواحد. يعني الأسبوع الواحد بيدخل له 200,000 جنيه. يعني الراجل ده بيدخل له في الشهر 1,000,000 جنيه مستريح، 1,000,000 جنيه مصري مستريح، 1,000,000 جنيه مصري مستريح من ايه بس يا جماعة؟ من ايه؟ من المطاعم، مش من ارباح المحتوى. بالمشاهدات والحاجات اللي هو بتجيله بيدخل له مثلا $1000 كمان من اليوتيوب او الفيسبوك. فطبعا هو كده كده $1000 بيجيبها في اعلان واحد، بيعمل من 4 ل5 اعلانات في الاسبوع. والاسبوع اللي هو ما بيشتغلش فيه، تمام يا جماعة، بيطلع في قنوات ناس تانية، بيعمل تعاون مشترك وبياخد من ارباح الفيديو ده سواء من الرعايات او من الاعلانات. فيا جماعة ما تخلوش حد يضحك عليكم، الناس دي كدابين. انا ما عنديش مشكلة خالص انك تاخد فلوس من المطاعم ومن الشركات ومن البراندات ومن الشبكات الاعلانية ومن برامج الشركاء على كل المنصات، انا ما عنديش اي مشكلة خالص. انا مشكلتي في حاجة واحدة بس، ليه تطلع وتضحك على الناس وتوهمهم انك بتشتغل عشانهم، وان انت بتراجع لهم الاكل عشانهم وبتقيم لهم الاكل عشانهم والجو ده كله، وفي الاخر تتحول الى شخصية عامة ومشهور ومؤثر وجامد وليك متابعين وليك جمهور، بس للأسف الشديد انك بتاكل السحت، لانك عمال تحلف وعمال تتاجر وتكذب ليل نهار وتقسم بالله على حاجات مش حقيقية. انت ليه بتكذب؟ صبح صبح يا عم الحاج، ومسا مسا على كل الناس الكويسة.